هنا هو عايز يعرض الافريج سالري لكل ديبارتمنت، والكونديشن اللي عايز يحطه ان الماكسيمم سالري بتاع كل ديبارتمنت من اللي هيعرضهم يكون اكبر من 1800. انا عايز اعرض الافريج بتاع كل ديبارتمنت، فهقول له select الافريج اوف سالري. الداتا دي موجوده فين؟ موجوده في تيبل الامبلويي. بس انا هنا هتقابلني مشكله انه عايز يحسب الفانكشن دي لكل اداره مش للشركه كلها. يعني ايه لكل اداره؟ يعني كاني هقسم الداتا بتاعتي لمجموعه او chunks of data، وبيست على الشانكس دي هبدأ أحسب لها القيمة بتاعتها. يعني أنا محتاجة أشوف مثلا مين الموظفين اللي في إدارة رقم 10، وبعدين أروح أحسب الأفريج سالري بتاع الموظفين دول، ومحتاجة أشوف الموظفين اللي في إدارة رقم 30 وأحسب الأفريج بتاعهم، ومحتاجة أشوف الموظفين اللي في إدارة رقم 20 وأحسب الأفريج بتاعهم. إزاي أفهم ال DBMS إنه يقسم لي الداتا بتاعتي ل chunks of data؟ بستخدم كلوز اسمه جروب باي. جروب باي ده بيعمل ايه؟ بيروح يبص على التيبل اللي انت شغال عليه ويقسم لك الداتا بتاعه التيبل ده بيست على الاتريبيوت اللي هتحطه له في جروب باي. انا هنا عايزه اقسمهم بير ديبارتمنت، فهقول له جروب باي ديبارتمنت نمبر. كده هو قسم لي التيبل بتاعي ل chunks of data بيست على الديبارتمنت نمبر. كل مجموعه موظفين ليهم نفس رقم الاداره بقوا جروب مع بعض، وهيروح يحسب لكل جروب من الجروبس دي الافريج سالري بتاعه. بالشكل ده هيطلع عندي هنا مجموعة من الافريجز لكل ديبارتمنت. بس هو هنا كان طالب كمان ان يبقى فيه شرط عنده. ايه هو الشرط؟ ان الماكسيمم سالري يكون اكبر من 1800. طيب لو انا عايزه احط شرط والشرط ده مبني على aggregate function، يبقى لازم احطه في clause اسمه having، ما ينفعش احطه في الوير. فانا هنا هقول having الماكسيمم of salary greater than 1800. في الحالة دي لما اجي اعمل ران هيطلع لي 2 departments بس، هما دول اللي الماكسيمم بتاعهم اكتر من 1800، فساعتها حسب لهم الافريج سالري بتاعتهم.